السلام عليكم. كي دايرين بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد العصير كيجي هائل وكيجي لذيذ وبنين، ان شاء الله غتجربوه وغيعجبكم. غادي نحتاجو ان شاء الله في المقادير واحد نصف لتر ديال الحليب، واحد الكاس ديال عصير البرتقال، نص كاس ديال العصير الحامض وهنا عندنا 3 ديال الفرماجات، وعندنا واحد كيس ديال الفاني للتنسيم. وبالنسبه للسكر سنيده اي سكر خشن كيبقى على حسب الذوق. هنا انا استعملت هنا 3 معالق ديال السكر سنيده. غادي ان شاء الله ناخذ الكاس ديال مولينيكس، غادي نعملو فيه ان شاء الله الحليب. غادي نضيفو ليه عصير ديال البرتقال، عصير ديال الحامض، الساشي ديال الفاني، والسكر يبقى على حسب الذوق. وهنا 3 ديال الفرماجات متلتين ولا مربعين اللي على حسب الذوق. بسم الله. غادي نعملو ان شاء الله يتخلط ونتلاقاو. من بعد ما خلطنا العسل غادي نفرغوه في كيسان. بسم الله. غادي ندخلو الثلاجه ونخليوه حتى يبرد مزيان، ونتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي ديالو. خليناه في الثلاجه حتى برد مزيان، كيجي على هذا الشكل. كنتمنى انه يعجبكم. اللي عجبو الفيديو يدير لايك وبارطاجي مع الاصدقاء، وما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا.